سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك الله لكم وبارك فيكم ورزقكم الله دائما خير الدنيا والآخرة، وفرج الله عنكم جميعا كل هم وغم وكرب وحزن عاجلا غير آجل. بداية أحب أعتذر للإخوة والأخوات يعني اللي مش عرفتش أرد عليهم في التعليقات، الأسئلة اللي بعتوها، معلش اعذروني، اليوم بيبقى ضيق جدا، وطبعا انتوا عارفين يعني يوم الجمعة الواحد بيبقى عايز يخرج مع الأولاد، عايز يعني يخرجهم شوية، وطبعا غير الأعمال اليومية اللي بفضل الله سبحانه وتعالى الواحد يعني بيقدروا إن هو يعملها في يومه، فالموضوع بيبقى ضيق جدا، اعذروني. بس إن شاء الله سبحانه وتعالى دايما لما بيبقى في وقت فراغ يعني بقعد يعني امام التليفون وارد على حضراتكم. انا مش بقعد على جهاز كمبيوتر، لا انا كل تعاملي مع التليفون ده فوقت بيبقى في وقت ان شاء الله هقعد اتكلم مع حضراتكم وارد على اسئله ان شاء الله سبحانه وتعالى. ان شاء الله النهارده هنتكلم عن الفردوس الاعلى، جنه الفردوس الاعلى، اعلى جنان الخلد، اللي هي زي ما بنقول في الدنيا كده درجه الصفوه الفي اي بي. مش اي حد بيبقى في الدرجه دي، طبعا اللي احنا عارفين ان الجنه 100 درجه، من الدرجه الاولى للدرجه المئة، كل بين الدرجه والدرجه 500 مسيره 500 عام كما في حديث النبي صلى الله عليه وسلم. ازاي بقى توصل للدرجه دي بقى؟ بالصلاه الابراهيميه بالظبط كده. انت ممكن توصل بالظبط توصل الفردوس الاعلى بالصلاه على النبي، وخاصه الصلاه الابراهيميه. طب ليه الصلاه الابراهيميه؟ علشان في اخوه واخوات جداد ممكن يعني ما يبقاش عارفين الامر. ارجعوا للفيديوهات اللي قبل كده، اتكلمت بفضل الله سبحانه وتعالى فيها عن الصلاه الابراهيميه والصلاه الناريه. ارجعوا للفيديوهات دي كلها هتلاقوا فيها الاجابه بتاعت يعني ليه لماذا الصلاه الابراهيميه خاصه. دلوقتي هنشوف حديث النبي صلى الله عليه وسلم وعلاقتها بقربك من النبي، وعلاقة ده بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم قال: أولى الناس بي شفاعة يوم القيامة، ده في الشفاعة، أكثرهم علي صلاة. ممكن حد يقول حديث ضعيف، الحديث كذا، حديث مش شديد الضعف، ده كمان ممكن يعني في مع علماء قالوا ضعيف، في علماء قالوا لا حسن. الحديث ضعيف يؤخذ به في فضائل الاعمال لو ضعفه مش شديد الضعف. طب الحديث الثانيه بقى، حديث النبي صلى الله عليه وسلم دي خلاص تمام. اقربكم مني من دي اولى الناس بي شفاعه، دي بقى اقربكم مني منزله يوم القيامه، قريب من النبي، اكثركم علي صلاه. طب كويس كده. طب هنبص بقى للحديثين بقى اللي جايين بقى دول بقى. حديث النبي صلى الله عليه وسلم، بص بقى: ان من احبكم الي، بص كلمه احبك، انت حبيب للنبي صلى الله عليه وسلم، من احبكم الي واقربكم مني مجلسا، خلي بالك دي مجلسا، تمام، واقربكم مني مجلسا يوم القيامه برضو احاسنكم. هنا بقى مش كثره الصلاه، لا هنا بقى احاسنكم اخلاقا، احاسنكم اخلاقا. تخيل دي بقى. والحديث طبعا طويل عشان ما نخش بس في وقت الفيديو. وهنلاقي بقى حديث تاني عن النبي صلى الله عليه وسلم: أنا زعيم بيت في ربد الجنة، قصر في الجنة كده في ربد الجنة، لمن ترك الجدال ده اللي يعني مخلينا في على طول في مشاكل يعني. من ترك الجدال وإن كان محق، يعني تترك، أنت عندك حق وكذا، لا تركت الجدال ومش عايز تنتصر لنفسك وتقول انا الرأي الصح وان كنت محق. النبي بيقول لك انا زعيم يعني بيت في الجنه باذن الله سبحانه وتعالى ليك، وقصر في الجنه، وبيت في وسط الجنه لمن ترك الكذب وهو مازح. يعني انت مش هتهزر بقى انا هكذب، لا انا كنت بهزر، لا انا ما اعرفش ايه، زي اللي بيحصل كده والحاجات اللي احنا بنشوفها في ايامنا دي يعني. وبيت في اعلى الجنه بقى، الفردوس الاعلى، لمين دول بقى؟ لمن حسن خلقه. بيت دايما تحطها في ودنك دي: وبيت في اعلى الجنه لمن حسن خلقه، وهناك اقربكم مني مجلسا واحبكم الي احاسنكم اخلاقا. وهناك الحديثين التانيين: اقربكم مني منزله اكثركم علي صلاه. طب ايه بقى علاقه بقى دول ببعض؟ ان انت وانت يوم القيامه وفي الجنه باذن الله سبحانه وتعالى تبقى قريب من النبي، يا اما بكثره الصلاه عليه يا اما بحسن الخلق. يبقى الصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم بتحسن خلقك كده، يعني اكيد هتفهمها على طول، من مش محتاجه يعني لف ودوران. يبقى الصلاة الإبراهيمية خاصة هتخلي الخلق بتاعك حسن. يعني ايه اما خلقك ده يبقى حسن؟ مش هيبقى فيه جدال، هتبقى على طول يعني بتتكلم مع الناس بفضل الله سبحانه وتعالى، مش هتزعل مش هتتضايق بكثرة. كل ده مش انت، وكل ده خلي بالك ان انت عشان توصل للدرجة دي بص ربنا سبحانه وتعالى برضو آية بقى في القرآن يعني بتأكد لنا المعنى ده في سورة فصلت: ادفع بالتي هي احسن.
اي حاجه في حياتك ادفعها بالتي هي احسن، سواء مشكله، سواء هتدفع هم، هتدفع حزن، عندك مرض، عندك كذا، دين، ادفع بالتي هي احسن. طبعا هي فسرت في القران طبعا ان انت لو في حد يعني بينك وبينه مشكله يعني تكلمه باللين وبالرفق، بس هي اي حاجه في حياتك ادفعها بالتي هي احسن. فاذا الذي بينك وبينه عداوه ادفع بالتي هي احسن. فاذا الذي بينك وبينه اي حاجه بينك وبينها عداوه في حياتك، ايه اللي هيحصل بقى؟ كانه ولي حميم. هتصير الحاجه دي بقت يعني ولي حميم، يعني هتلين وهتبقى يعني في غايه الرفق. ولو حد بينك وبينه مشكله، ده بقى حسن الخلق بقى، تتكلم معاه بقى باللين وبالرفق. بس خلي بالك بقى المولى سبحانه وتعالى قال ايه بعدها؟ كأنه ولي حميم وما يلقاها. المنزلة دي ان انت تتعامل بالخلق العظيم ده، وان انت اي حاجة تدفعها بالتي هي احسن، وما يلقاها هي المنزلة دي الا الذين صبروا. مش على طول كده، وما يلقاها الا ذو حظ عظيم. حظ عظيم. وحظ عظيم دي ذكرت في القرآن مرتين بس. مرة في سورة القصص لما يعني القوم بتوع قارون لما شافوه بقى اللي هم شايلين بقى الخزائن والمفاتيح بتاعت الخزائن بتاعته والذهب والحاجات دي كلها، يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وهنا حظ عظيم. الصلاة الإبراهيمية فعلا بتخلي عندك حظ عظيم. والله الذي لا إله إلا هو، الصلاة الإبراهيمية بتخلي عندك حظ عظيم في الدنيا وفي الآخرة كمان. بس ربنا قال هنا إيه؟ إلا الذين صبروا. اصبر، أكثر من الصلاة على النبي الإبراهيمية. اصبر، كل اللي أنت عايزه هيتحقق، بس اصبر ما تستعجلش، أنت ماشي في الطريق الصح. طيب خلينا دلوقتي نروح نشوف ايه اللي بيحصل في حياتنا زي ما اتكلمنا امبارح كده. مش احنا قلنا قبل كده ان الشياطين هي اللي دايما بتخلي الصراعات، ايه عموما الحرب اللي في الدنيا دي، خلي بالكوا بيننا وبين شياطين، مش بيننا وبين بشر خالص. البشر ربنا سبحانه وتعالى قال في القرآن ولقد كرمنا بني آدم. ربنا كرمنا وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ربنا فضلنا، يبقى احنا لازم نعامل بعض ان احنا، انت تعامل اللي قدامك ده ان هو بشر، وهتعامله باعماله. اعماله دي جايه من قرين، وهو يعني بعده عن ذكر الله واستحوذ عليه، يبقى انت حارب قرينه. دايما نبهه ان هو يحارب قرينه وشيطانه، وهو ده السبب في اللي احنا فيه كله. طب خلينا عشان بس نرجع تاني للامر. مش احنا قلنا لما بتكسر من الصلاه على النبي او انت بتذكر ربنا سبحانه وتعالى، ربنا بيفتح عليك بعلم بيبقى في نور حواليك. النور اللي حواليك ده بيبتدي يعني انت مثلا دلوقتي في مكان مثلا ضلمه، مثلا اديكم مثال، مثلا يعني مكان كبير ضلمه، وناس من بعيد واخد بالك في المكان الضلمه ده، هم لسه في ضلمه مش شايفين حاجه. اول ما بيلاقوا نور كلنا بنروح عند النور ده، عايزين نبقى جنب النور ده. احنا طبيعتنا بشر كده يعني، عايزين نبقى دايما في حاجه، مش عايزين نبقى في ضلمه، عايزين نبقى حوالين النور ده ونشوف النور ده هيودينا لحد فين. وانت دايما في الحياه كده، حتى لو ماشي في شارع ولقيت ضلمه تبص على اقرب مكان فيه نور، هروح هناك يمكن الاقي حد مثلا يوديني في مكان او. طيب النور ده بقى ايه اللي بيحصل؟ زي ما قلنا الشياطين ما تبقاش عايزه النور ده، عايزه النور ده يطفي، عايزه احنا نفضل في الدنيا ماشيين على طول في ضلمه. طب لما انت بقى تروح بقى مثلا لشيخ مثلا او عالم او كذا، وتلاقي اللي بيحصل دلوقتي بقى يعني في الامور دلوقتي، الشيوخ ده بيتطاول على ده وده بيتطاول على ده، بتوصل ان درجه ان هم ساعات بيستغفر الله بيكفروا بعض، لا ده كذا اوعى تسمعوا كلامه، ده كذا، ده تبع ما اعرفش ايه، وده تبع ما اعرفش ايه. ايه اللي بيحصل بقى؟ الشياطين عايزه تطفي النور ده، بيبتدي يروح للشيخ ده، يجي في قلبه زي ما احنا قلنا قرينه طبعا، ده غير طبعا الشياطين اللي حوالينا دي. قرينه بيبتدي طبعا على طول بيغذي قلبه، ويبتدي طبعا الجدال بيجي بقى، لا ده بدعه اللي بيقوله ده، اوعى تتبعوه، اوعى ما اعرفش ايه، والشيخ التاني يرد عليه لا ده كذا ده كذا كذا. ايه اللي بيحصل لك انت بقى؟ النور انت بقيتش شايف نور، خلاص هو طفى النور ده، بقيت شايف ان الاثنين عمالين يتخانقوا. طب انا امشي مع ده ولا اسمع كلام ده ولا اتبع مين بالظبط؟ انا مش عارف امشي مع مين ولا عارف اعمل ايه. طبعا انت عامل الكائن البشري قدامك ده لازم تفضله، حتى لو انت بقيت لا ده غلط وده قال لك ده غلط، اوعى انت تعامله على كده. اوعى تعامل حد في ربنا خلقه، بشر ربنا خلقه بالمعامله السيئه. اوعى تبص على كده. عامل قرينه، استعيذ بالله على طول من قرينه، واقهر قرينه على طول، واقهر شيطانه، بس اوعى تعامله هو ان هو وحش. دي خدها قاعده في حياتك. طب ليه؟ علشان المولى سبحانه وتعالى عندما يعني قال لنبي الله موسى عليه السلام، فرعون قال انا الهكم الاعلى يذبح ابنائهم ويستحيي نساءهم، في حاجه يعني عمل يعني اسوأ من كده؟
اذهب الى فرعون فانه طغى فقول له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى. يتذكر او يخشى، ده فرعون ده بيقول انا يتذكر. بص ربنا سبحانه وتعالى النور اللي جوه، ما دي نفخه الحق، ما ده كائن بشري، يعني ايه جت فيه الروح، جت فيه الروح يعني ايه، يعني فيه نور الحق، نفخه المولى سبحانه وتعالى، وان كان يعني كافرا وان كان عاصيا، بس كفره وعصيانه ده مش هو اكيد السبب، يعني مش هو السبب، يعني اكيد الشيطان هو اللي وصله للدرجه دي، وهو طبعا قاعد يسمع ويسمع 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 لحد ما طغى. وده اللي بيحصل عموما في الدنيا كلها. سيدنا ادم الصراع كان، سيدنا ادم ما كانش يعرف الكذب والخيانه والحاجات دي كلها، انما ايه اللي حصل لما نزل؟ ابتدت بقى الشياطين بقى تتعلم بقى، وابتدى القتل يحصل وابتدى طبعا عن طريق ان احنا ابتدينا نسلم نفسنا ليهم، قلبنا ليهم، هم ابتدوا يستغلوا هذا الامر. هو ده بقى اللي بيحصل بالظبط في الواقع. انت بقى ما تعاملش البشر ده ان هو وحش، زي اللي بيحصل بيتخانق مع مراته واللي ما اعرفش ايه، وبيعملها ان هي السبب، وهي مش هي السبب، ولا هو السبب انت بتعمليه، ولا ابنك، ولا كذا ولا كذا. اقهر القرين، اقهر الشيطان اللي جنبه، هم دول اللي جابوا العداوه بيننا، هم دول الشياطين دي اللي جابت العداوه. قرين كل واحد جوانا هو اللي ابتدى يجيب، اللي هم دول شبكه، زي ما قلت شبكه مع يعني مندسه. على طول لما يبقى فيه مشكله على طول انت مش هيقدر عليك، يقوم رايح على حد تاني يخليه يقدر عليك، ويبتدي يضايقك لحد ما انت تخرج عن شعورك بالظبط كده. فهم يعني دي وظيفتهم. فيعني انتوا دايما خلوا عندكم حسن الخلق. حسن الخلق ده لما تلاقي اللي قدامك ده متعصب ومتضايق وكذا، وحتى لو مختلف معاه حسن خلق، وحتى لو كان الموضوع فيه شك بالنسبه لك او فيه كذا وحاسس الموضوع لا غلط، لا خلاص والله يعني الموضوع كذا، بس يعني احنا اخوه في الله، واحنا وخلي المعامله تبقى طيبه والمعامله جميله. هو ده بقى لعله يتذكر او يخشى، لعل المعامله دي تغير حياه، يعني في حاجه في حياته، ولعل التذكره دي اللي انت بتتكلموا بيها بحسن الخلق ده تغير حاجه في حياته. ودايما فضل الله سبحانه وتعالى هي الصلاه على النبي اللي هتساعدك ان انت توصل باذن الله للدرجات دي ان شاء المولى سبحانه وتعالى، وخاصه درجه الجنه الفردوس الاعلى. ودايما يعني هفكر حضراتكم ان المذاهب، مذهب الحنفيه ومذهب الشافعي والامام مالك وكذا، وكل المذاهب دي والفرقه اللي حصلت دي واللي بيحصل دلوقتي، هو الائمه نفسها هم ما كانوا بيدرسوا، بس ما كانوش اللي جه بعدها بعد الائمه بقى اللي كانوا بيتبعوا الائمه. ومش كل اللي بيتبع واللي بيسمع ده كويس، لا، في اللي قارينه بيتملك منه اكتر، وفي اللي يعني قوي وفي كذا، بيبتدي بقى لا انا على مذهب كذا، لا وانا على كذا، لا انا الصح، لا انت الصح، لا انا الغلط، لا انت كذا، لا انت كذا. هو ده بقى الفرقه بقى ابتدت تيجي من هنا. فاحنا عايزين بفضل المولى سبحانه وتعالى يعني نعرف هذا الامر، علشان الفرقه دي باذن الله لما نيجي نتكلم مع حد نحاول نوضح له هذا الامر، لا خلي بالك ده اللي بيعمل فيك كذا، لا اللي بيوصلك للدرجه دي كذا، انت خلق الله، انت اصلا يعني ربنا كرمك وربنا فضلك، ولازم نعامل بعض على هذا التفضيل وعلى يعني هذا التكريم الذي كرمه المولى سبحانه وتعالى لنا. اشكركم شكرا جزيلا جدا، واسف طبعا الفيديو طال، وبارك الله فيكم.